بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير إن شاء الله دائما وأبدا. كل سنة وحضراتكم طيبين طبعا وبالصحة والسلامة. أنا هدخل في الموضوع على طول من غير أي مقدمات ومن غير أي حاجة ومن غير كلام كتير. حضرتك كمشجع زملكاوي مش حاسس بإهانة؟ يعني سيبك من القرارات وسيبك من التلاتة بوينت. حضرتك يعني مش حاسس بإهانة إن محدش شايفك ومحدش سامعك خالص؟ يعني ده إحساس واصل لي أنا يعني شخصيا. إهانة، استهتار، عدم مراعاة لنادي جماهير بالملايين بتشجعه. مشجع زملكاوي قاعد بيتفرج على اللي بيحصل ودمه محروق وبيغلي. لا عارف تاخد حق ولا عارف تاخد عدل ولا عارف تطالب بحقوقك ولا عارف تعمل اي حاجة. لما يبقى نادي انسحب علني وهو على باطل وده يطبطب عليه ومش عارف وزير مين يطبطب عليه ورابطة ايه تطبطب عليه واتحاد الكرة يطبطب عليه وكلها تطبطب عليه وتفصل له لوائح وتفصل قوانين وتعمل ازدواجية في المعايير، وانت كنادي تعمل بس تتنفس نفس يتخصم منك 3 بوينت ويتخصم منك مش عارف ايه ويتم تهديدك ويتم تهديد الناس في المجلس وتتعاقب وتتبهدل ويطلع عين اللي خلفوك كنادي. حضرتك شايف ده استهزاء واستهتار واهانة ولا لا؟ يمكن انا اكون غلطان. ان شاء الله في الفيديو هنتكلم بكل صراحة وكل موضوعية وهقول لك ليه القرار ده هيبقى اخطر من مجرد مجاملة لنادي الدولة، هيبقى اخطر من مجرد 6 بونت، هيبقى اخطر من مجرد انسحاب، هيبقى اخطر من مجرد تطبيق قرار ضدك كنادي الزمالك، هيبقى اخطر على نادي الزمالك من ان انت تخسر بطولة. ملخص سريع كده على قرارات الرابطة، القرارات القذرة اللي طالعة من رابطة الأندية. اللي حصل يا باشا ان رابطة الأندية لوحدها كده بدون اجتماع، بدون اختار نادي الزمالك اصلا في خطاب رسمي بالقرارات دي، بدون اختار اتحاد الكرة. يعني انا ما اعرفش مين اللي خد القرار ده. القرار اللي هو ايه؟ عدم خصم 3 نقط من النادي الاهلي اخر الموسم، رغم ان اللوائح والقوانين في اي حتة في العالم بتقول ان الفريق لو انسحب يتخصم منه 3 بونت اخر الموسم ويعتبر خسران بنتيجة 3-0. وده اللي اتطبق على نادي الزمالك الموسم اللي فات لما الزمالك قرر ان هو ينسحب بسبب التحكيم وبسبب العهر التحكيمي اللي شفناه. الزمالك كان على حق وقتها، الزمالك جماهير نادي الزمالك دعمت الإدارة وقتها، الإدارة رجعت في كلامها، الجماهير طلعت هجمت الإدارة. في الآخر اتطبقت القوانين على نادي الزمالك، تمام، مفيش أي مشاكل، طبق عليها القوانين. أنا غلطت في حاجة طبق عليا القوانين، ولكن ما تعملش ازدواجية في المعايير بقى لما نادي يعمل نفس الغلطة اللي انا عملتها مع انها مش متشابهة، يعني هو على باطل، بس لما يعمل زيها طبق عليه قوانين يا باشا زي ما طبقتها عليا. تعال نفتكر كده مع بعض. مرة الزمالك بس اتأخر عن ماتش، تمام، اعتبروه منسحب من مباراة القمة، الاعلام طلع جلده، اللوائح اتطبقت عليه وزياده واتعاقب واتبهدل والدنيا قامت وما قعدتش. ولما تطلب انت بحكام لا حد بيسأل فيك ولا حد بيعبرك زي ماتش السوبر. ويوم كهربا لما قلنا مش هنروح لو كهربا ما تطبقش عليه العقوبات، لحد دلوقتي كهربا ما توقفش، كهربا لحد دلوقتي ما توقفش. لكن الناحية التانية لما الاهلي يغلط، لا، طق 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 طب يا باشا اعمل له احتفال. اه ده عنده حق، ادعم الباطل، ادعم الباطل، افضل ادعم في الكذب والباطل وخاف منه وجيب ورا وما تطلعش قرارات وخاف على منصبك وخاف على مش عارف ايه وكل حاجة. هو الموضوع مش في الاهلي، الموضوع في المنظومة كلها اللي بتخدم على الاهلي، المنظومة اللي مسخرة ان هي تخدم عليه بس. لما يعتبر جماهير نادي الزمالك
ولا شايفه جماهير نادي الزمالك، ولا جماهير نادي الزمالك دول كام، ولا جماهير الزمالك دول بني ادمين عندهم احساس وعندهم مشاعر وبيتحرق دمهم. لا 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 يا باشا، مفيش الكلام ده. لاغيينك يا جماهير. احنا ملناش وجود عندهم، احنا مش في الاعتبار عندهم، احنا مش موجودين في القاموس عندهم كجماهير. مش هقول لك بقى على مجلس اداره، مش هقول لك على مش عارف ايه يا راجل، ده رامز طول الشهر جلد في نادي الزمالك. مفيش اعلامي طلع قال له يا راجل احترم نفسك، يا راجل احترم نفس ميتين امك، يا راجل عيب عليك يا راجل، ايه اللي انت بتعمله ده؟ ولا اي حاجه، ولا دعك واستهتار بجماهير نادي الزمالك كلها. واللي يطلع يغيظك انهم يطلعوا يقول لك مفيش حد فوق اللوائح، مفيش حد مش عارف ايه، مفيش حد فوق القوانين، ده قرارات فيفا، ده قرارات مش عارف ايه، مفيش حد لا يعلو فوق مش عارف ايه. طب انت بتخليني اسال كده، يعني انت الكلام ده عليا انا بس، انت بتطبق القوانين، انا ما عنديش مشاكل. طيب انا بنافس معاهم في نفس الدوري في نفس المسابقه، يعني طبق عليهم القوانين زي ما بتطبقها عليا، يا اما تستبعدني انا خالص، تنزلني درجه توديني في حته تانية يكون فيها عداله، وتسيب له هو بقى الدنيا، بس سيب له كل حاجه بقى. حضرتك كمشجع انا بتكلم يعني باحساسي انا، والاحساس ده عند كل جماهير نادي الزمالك. انت كمتابع اسبوعي، بل اسبوعي ايه، متابع يومي لحظي لاخبار نادي الزمالك، لما تشوف كل شويه في حوار زي ده، ايه مره يساوموك بزيزو، مره يساوموك بامام عاشور، مره مش عارف هياخدوا حسام عبد المجيد، مره هنخصم الثلاث نقط، لا مش هنخصم الثلاث نقط. طب يعني ليه؟ عوضنا ربنا في الدوري المصري وقلنا خلاص، يعني بقينا مسخه ومسخره العالم ومسخره الدول اللي جنبنا، والناس كلها بقت تقرف تشوف تسمع سيره الاهلي او سيره الزمالك. بقينا مسخرة كل مرة. برضو نادي الزمالك هو اللي بيتظلم، هو اللي بيطبق عليه قوانين، هو اللي بيتعاقب لو حد تاني غلطان. لا لينا صوت، ولا حد بيسمعنا، ولا حد معتبرنا، ولا حد شايفنا. يا راجل ده القناة اللي انا بقالي يومين عايز اطلع انزل فيديو، بقالي يومين عايز اطلع انزل الفيديو، مبلغين على القناة، ولا عارف اعمل فيديو، ولا عارف اعمل بث، ولا عارف اعمل اي حاجة. انا فقدت الامل في القناه اصلا، بس هطلع اتكلم حتى لو مفيش حد هيدعم، حتى لو مفيش حد هيبص لي، حتى لو مفيش اي حاجه، بس ابقى عملت اللي عليا. مخلص ومحب للنادي اللي انا بشجعه، لان المبادئ عند جماهير نادي الزمالك والمعايير ما فيهاش ازدواجيه، ولا فيها ده وفيها ده، ما فيهاش اي حاجه، ما فيهاش غير نادي الزمالك. احنا مخلصين في حبنا للنادي، هنطلع نتكلم، هدعم اي حد بيتكلم عن نادي الزمالك وبيدافع عنه، حتى لو مختلف معاه، حتى لو مش طايقه، حتى لو هو ايه. غير بقى الناس اللي هم متزملكين دول اصلا، ما يعني الواحد ما بيبص لهمش اصلا. يا راجل ده ميدو طلع قال لك فيما معناه إيه، انت كنادي غبي خدت قرار غبي، احنا ذنبنا ايه ان لجنه رابطه الانديه تاخد قرار اغبى من اللي انت خدته؟ اغبى ايه يعني؟ قرار جهل وغباء وظلم وعدم استعنة لجماهير نادي الزمالك، للمره المليون بقولها، لان هو ده الواضح قدامنا، وهو ده الاحساس اللي انا واصل لي. انا عشان ما انفعلش اكتر من كده، انا مش طالع عشان انفعل ولا اعمل يعني ازعل ولا ازعل الناس مني ولا اي حاجه. انا قد كده اللي انا طالع ليه بس يعني اوصل كتير من الزملكاويه، حتى ناس صحابي، حتى واحد بيتفرج عليا، اي حد، اوصل صوتي واوصل صوته ليعمل الاي اي، يعني للاي اي مش لبني ادمين، لا للاي اي حتى، يعني عشان اما يجي ناس واجيال بعدنا ها وهيتعرضوا للظلم، يبحثوا كده الاي اي يقول لهم ده احنا بحثنا وشفنا ولقينا، ويديهم بقى التواريخ كلها. جماهير بتحب ناديها، مخلصه لناديها، بتجري وناديها في كل حاجه. خلصوا ماتش الزمالك ضد سيراميكا كليوباترا، في ساعتها يا راجل في رمضان ما عيدوش مع اهلهم، طلعوا جري على المطار ورا فريقهم في جنوب افريقيا، في كلمه، بالطبله، بكل حاجه، بهدومهم، بعرقهم، بكل حاجه. هل الناس دي تستحق اللي بيحصل فينا كل 5 دقايق؟ هل الناس دي
يعني الاخلاص اللي هم بيعملوه في الكوره بس، في الرياضه فقط، لا بيغلطوا في حد ولا عملوا اي حاجه لحد ولا اهانوا حد ولا غضبوا على حد، بيشجعوا فريقهم، عايزين يشوفوه احسن فريق في الدنيا وخلاص. خسران، كسبان، مظلوم، ظالم، متعادل، بنشجع الفريق وخلاص. ما يبقاش مكافئتنا ان احنا بنشجع الفريق ان يتحرق دمنا كل شويه. لو حضرتك يعني لو حضرتك يعني جيت لحد هنا وهتسكت، حتى مش هتكتب رايك عند اي حد، بلاش عندي، انا مش هسكت، انا زملكاوي مش هسكت. اصل الكلام يعني الحب بتاع الكيان مش كلمه، حب الكيان افعال يا باشا. لما بيتظلم نطلع ندافع عنه من الصغير للكبير، وهو ده اللي بيعمله جماهير نادي الزمالك. لو حضرتك واحد منهم اكتب تحت في التعليق بقى انا زملكاوي ومش هسكت، اكتبها للاي اي، اكتبها للاي اي مش ليا، للناس اللي هتبحث. اصل الاي اي بيحول كل الفضايح دي بكل لغات العالم، عشان لما يتقدم شكوى في اي حته او في الفيفا الناس هتبحث ايه اللي حصل، هيطلع كل ده، هيطلع عدد المتفاعلين بتوع نادي الزمالك، هيطلع عدد الناس اللي مش قابله القرار، الناس اللي مش قابله الظلم، كل ده هيطلع بكل ترجمات العالم يا باشا. يعني مفيش حاجه بتستخبى دلوقتي خلاص. بس كده، اسف على الاطاله واسف على الانفعال، ولكن ده مفيش بقى يعني فضيحه علنيه. مش هقول لك عهر، مش هقول لك فجر، مش هقول لك اي حاجه، اهانه وفضيحه علنيه، اهانه وفضيحه عالميه، اهانه لجماهير نادي الزمالك والكيان نادي الزمالك، اهانه النادي عمره 114 سنه. بس كده انا خلصت. لو حابب حضرتك اكتب رايك، اكتب انا زملكاوي ومش هسكت، اكتب انا بشجع الزمالك ورافض للظلم، اكتب اي حاجه، حتى مش عندي انا اي في اي حته يا عم. وادي لايك لو حابب، وشير الفيديو واعمل اشتراك لو حابب، يعني لو مش حابب براحتك. اهم حاجه الزمالك، واهم حاجه جمهور نادي الزمالك. اشوفكم على خير ان شاء الله. سلام.